إيه، طقيت 50. شو أسوي؟ أطق بريك، أقزر يومي بالجمعيات والسوقة، نتعبث بالدثرة المقطوطة بالمخزن، أين العيال بالبيت وزهقهم بعيشتهم. طبعا لا. ليش برنامجنا هذا؟ الحياة تبدأ بعد 50. سالفته الفلسفة هذه موجودة براسي من زمان، من وإحنا صغار. المسؤوليات توالت علينا، المدرسة، الواجبات، الاختبارات، خلصنا. المسؤولية المهنية، المسؤولية الاجتماعية، الزواج، العيال، خلاص دشينا الخمسينات. زين احنا طول عمرنا عايشين حق الآخرين، وتبي نعيش حق نفسنا. بس اكو موقف خلاني اصور البرنامج. ذاك اليوم رايح المطار بسافر، طلبت من الكاونتر يعطيني كرسي يم مخرج الطوارئ. طق طق كان يقول لي سيدي ما اقدر اعطيك الكرسي اللي طالبه. ايش حقه؟ كان يقول لي لانك تجاوزت 50. تجاوزت 50 شنو يعني؟ ماكو علاقه يعني. المهم داحرته، خذيت البوردينج مخرج الطوارئ. قعدت أفكر، السالفة يا جماعة ترى ما هي سالفة سفرة ولا كرسي ولا، هذه السفرة كلها كم ساعة وتخلص. الموظف حاول يزرع براسي قيد وهمي إن الإنسان عقب 50 المفروض ما يسوي وايد أشياء. وعشان نكسر هالقيود الوهمية مع بعض قررت إني أسوي هالبرنامج، أزور دول مميزة أمارس فيها أنواع مختلفة من الوناسة والمغامرات والتحديات.